دائما اقول يا كذابه كذابين، اشتريت جهاز كشف الكذب. احلى ذكريات بحياتك كانت وين منو؟ اكيد، يعني ما في اي نقاش. احلى ذكريات بحياتك وين منو؟ بس يا كذابه. هل كانت عندك علاقة سابقه قبلي؟ لا والله صح. لو رجع بيك الزمن نفس تختاريني؟ ايه. هذا الجهاز كذاب. اكو شخص غيري قال لك انا احبك؟ ايه، يلا شوفي. لا شي. غبت 5 سنين، هل تنسيني؟ لا اكيد، طول العمر معك. شوفي النكهة. جهاز كذاب. انا اول شخص قلت له كلمة احبك. الحياة وياي احلى لو قبلي؟ وياك. بس شوفي النخلة. وقبلك هم، بس اهلي يحكون علي يقولون ها هاي حياتك، احنا لعد وحده ربيناك وصرفنا عليك. اكو شيء سويته بحياتك بتندم عليه؟ اي. شنو تندم عليه؟ شيء بحياتي. شنو تسوي بحياتك؟ قديم. انت عندك ما سويت. قديم، يعني يجوز ما تسافر المكان، يجوز هاي الدراسة ما تدرسها. لا لا، مو ذني الاجوبة، نعرف شنو تسوي. شنو؟